معكم نزعتي في شو فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو الخوت ما تنساوش ديروا واحد لايك وسبسكرايب وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم الى عجبكم وتعليق التحميز. قبل ما نبداو الفيديو الخوت ما كنعتذر على التاخر ديالي في يوتيوب، حيت دابا راكم عارفين مع كورونا والدخول المدرسي داكشي خصو الوقت وما بقاش ليا الوقت للتليفون او لي جو عامه. المهم الخوت، ولكن دابا حنا رجعنا بالجديد وما كاين غير التحديات واليوتيوبرز. قبل ما ننسى غادي نولي نلوح لكم غير فيديو واحد ولا جوج فيديوهات في السيمانه. اذا كنعتذر الا في العطل ديك الساعه نزهيوها، وغادي تلقاو الرابط الفيسبوك ديالي في صندوق الوصف اللي غتدخلوا جمعوا عليه، وغادي نصايب لكم جروب وباش غادي نزهيوها. واي واحد عنده شي تحدي ولا عنده شي حاجه ولا بغى يسولني على شي حاجه يهبط بلاصه التعليقات ويكتب لي الكومونتير او الرساله اللي باغي، وديك الساعه غادي نلقاو الحل مع بعضياتنا. بلا نطول عليكم الخوت، ندخلوا الفيديو. هذا الفيديو هذا غادي يكون على ماستر كرافت اللي هو السرفايفر. كما قلت لكم السرفايفر غادي نلعبوا مود السرفايفر اللي كاين في ماستر كرافت. هو اللي بغى يدخل ليه كيدير عليه الا دخل هنا، هذه هي الواجهه باش كتدخل لماستر كرافت. تبرك على جوي تكليك على نوفو، ولا كيطلعوا لي كرياتيف كيطلعوا لي سيرفي. كتبغي على سيرفي كتبغي كري فوتر مود. ممكن كيدخلوك الخوت الماستر كرافت، يمكن تعاونوا صحابك. ايوا ها هو، هذا هو مود الحقيقه. كيف ما كتشوفوا كاين القلوبه كاين الماكله كلشي. وحنا الا ما علينا هي نجمعوا المواد البناء وداكشي ضياو الحجار والسيوفه وداكشي باش حيت بالليل غادي تقدر تواجه الزومبيز وجميع الحيوانات تتواجهوا بالليل. داكشي علاش اخوتنا خصنا نوجدو راسنا نضيا. انا نحاول نجمع مواد البناء باش بالليل على الاقل شي بيت صغير باش الا جا النعاس ولا شي حاجه ما هادشي ما ياثرش على اللعب ديالي. ايوا الخوت هادشي يطول شويه. فاش غادي نجمع مواد البناء ديالي غادي نرجع لكم. واخوتي انا رجعت لكم دابا. انا جمعت مواد البناء ديالي تقريبا جمعت شي شنو نقول لكم شي 115 قطعه بحال هكاك. دابا غادي نبني بالركب بالعربيه او بيت صغير غادي نبني هنايا باش نحمي راسي من الوحوش اللي يكونوا في الليل بحال هكا الخوت. يعني صعيب البناء صراحه في مود الحياه الواقعيه، لكن انا غادي نحاول ندير اللي بجهدي. اللي بجهدي الخوت. هذا هو الحد ديال الجدار. باش حل دابا في الساعه دابا 53 الخوت. المهم غادي نحاول نزرب شويه في البناء ديالي باش نحمي راسي من العناكب، وخصوصا خصني نسد واحد بحال السد خصني نسدو بحال هكا. سمحوا لي اخوتي على اللاغ، ما كاين تجيني الرزو بعض المرات وكيلاغي ليا. نتوما شفتوا الخوت كيطلعوا لي بزاف انستالي نو ثانك. نكملوا اخوتي اللعب ديالنا كما كتشوفوا. نحاول نزربي ضيا هكا هكا ماشي مشكل. ندير بحال هكا بحال هكا هادي لا قبل ما نسولكم واحد السؤال خوتاتي. شكون اللي كيعجبو الرابور مسلم؟ ومسلم هو واحد رابور مشهور، تا هو راه قديم في عالم الاغاني. شكون اللي كيعجبو اللي عجبو ولا اللي بغى لي يبقى اللوح الجديد ديال مسلم يلا يتحط. تكون نتوما هما اول وحدين كيعرفوا الديسك
يكتبها ليا في الكومنتير. اللي بغاني نقلوه الجديد مسلم يكتبها ليا في الكومنتيرات. اي حاجه تلاحت على مسلم نتوما الاولين اخو تعرفوها، اي ديسك، اي اغنيه، اي احداث، كلشي. انا صراحه كيجي مسلم رابور كيف ما كنقولوا بالمغربيه ولد الوقت، زعما انسان محترم، واخا صدروا عليه بزاف ديال الاشاعات، انا بعدا ما نكذبش عليكم ما تيقتهمش. المهم الخوت اللي عجبو الاقتراح ديالي يكتبها لي في كومونتير بلا سباب بلا والو. الا كان كيعجبك اخويا قول لي راه كيعجب ليك، الا ما كانش كيعجبك صافي قول لي اخويا لا داك الرابور ما يقش ولا رابور حاس براسو ونشوف نديرو باش شي واحد ما يبقى فيه الحال. كاين بزاف صراحه، مثلا مسلم عنده بزاف ديال الاعجابات، عنده بزاف ديال بحال في صغيره نخليوها باش ماشي يقدروا يدخلوا من الوحوش على ما اظن. اخليها حيت انا درت بوشي في البناء هكا او مواد البناء ما قدوليش مرده مواد البناء ما قدوليش الدراري. كيف ما كنقولوا فري فاير بدير فايت ياكم الدراري، ياك ما كنقولوا فري فايت زعما باش تبغي تفايت مع شي واحد كتقول بدير فايت. انا خو دابا راه كنت كنلعب فري فاير، ولكن للاسف دابا قطعتها من الحجر الصحي. مع طراولي مع اصلا التليفون ماشي ديالي غير ديال الوالد، وطراولي بزاف ديال المشاكل في التليفون، بس ولا كيطفاو يشعل غير بوحدو وكيبقى يتبلوكا بزاف، واخا التليفون فيه غير 70 في ستوكاج كيتبلوكا بزاف ومبقاش كيتشارجا، وقعوا لي بزاف ديال المشاكل مع الوالد. وانا صافي ولا نقول اصلا وليت مدمن عليها وما بقيتش لاقي راحتي فيها، صافي ولا نحيد عليها الزبل. دابا راه 6 شهور دابا ما لعبتهاش تقريبا، 6 شهور من شهر 5 الحجر الصحي ولا شهر 4 ولا الحجر الصحي تقريبا، راني كامل دوزتو غير على الماكله والنعاس وشويه الحفاظه من التلميذ ومع الاساتذه ديالي. الناس اللي كيقولوا لي هذا الحجر هذا الحجر الرمادي ما كيبغي بصعوبه باش كيتهرس لينا. علاش؟ حيت دابا في المود الحياه الواقعيه في السرفايفل اي شتشي فاك كدير يا خوتي. هذه الطريقه الوحيده باش تقتل الوحوش. او قريب يموت قريب اول مات. خدينا الغذاء دابا الوحوش يبداو يهاجمونا في اي بلاصه، والمشكل الكبير هو العناكب كيجي عندي في الدار بحال والو. العناكب يكون عندي في الدار والخوت الى الدار اللي بنيت ها هي. الله الخوت بيكونوا شويه الوحوش الله. باش اخذ الاشعارات كيبقاو يطلعوا لي بزاف كيقول لي توب بلاي الي اوفيسيال معرفش في الاكس باش نقول لهم يا روسين نكملوا ضايع. لا ما عنديش دابا الوقت، قلت زعما نقتلو باش ناخذ المواد الحيويه. ما عرفتش الخوت فين هو الباب. هو الباب الماضي باقي في المخ. عندك صاحبي الطبخ ياه عارف كيعجبني كنبقى جالس وكنبقى نغني. هذا واحد ديسك تا هو ديال مسلم سميتو كوبرا كلاش، اللي هو على ما اظن كيكلاشي فيه الحر. كيكلاشي الحر. حيت هو مسلم ولاو بزاف اللي كيلتقدوا بزاف ديال العشره ديالو اللي كانوا صحابو من الطفوله بحال اللي يخالوه بحال مخوش. هي الدار مازال خاصني مواد البناء الا شنو غادي ندير. كي لقيت حاجه غادي نبقى نحفر هذا.
شي مازال ما كيفينيش هادشي. سوفايفر باش خير خصك هو مثلا كنتي مجهوب ولا داك شنو يحسن ليك مثلا سوفايفر ولا ما عندكش الوقت الكافي، ما كنصحكش اخويا ولا اختي تلعبي السوفايفر او تلعب السوفايفر. مازال خاصنا ندخل ولا مالي خرج لي دوماج هربات. خوتي ولي كيسولني المدينة ساكن فيها، ساكن في مدينة أكادير. الأصل ديالي هو من وجدة، هذا هو الأصل ديالي. أي شكون هادي عنكبوت بعديولي معنديش أسلحة معنديش نموت. وي حلو معايا الخوت. خصك الوقت ولا معنديش الوقت الداري وما نحفر هكا دغيا. مخصناش نكونو جبناء، غادي خصنا نفايتيو بحال هكا الخوت هكا. صافي هكا بارك. غادي نبداو دابا بدي الفايت مع الحيوانات. ولا ولا شي اكا كوكات ماستكرابس ولا ميني كارت فيها السلاحات الحقيقيين، القرطاس ماشي السيوف، هداكشي القرطاس. هو واحد بوم. مت الخوت من دوماج ما جاش عليا على البال بلي هكا صافي نخرج نديرو بالي. والمهم الخوت ديالي نهاية الفيديو هذا واخا قصير. كنتاسف للاسف الشديد. هاد الفيديو غير بغيت نرجع لكم، وراني نحل دابا واحد الفيديو الصباح ديال اللعبه دابا اللي ولات دايره ضجه في اليوتيوب، هي امونج اس. بالضبط امونج اس هي واحد اللعبه زوينه كتلعبها اونلاين او كتلعبها فابور، كتلعب اما كونيكسيون ولا ويفي ولا فابور. الا بغيتي كونيكسيون كتلعب اونلاين مع صحابك، الا بغيتي فابور كتلعب غير مع الكمبيوتر. واخو كنتمنى الفيديو الى الاعجاب ديالكم. هذا غير تذكير بلي انا مازال ساحه اليوتيوب وانا ما غاديش نحيد منها وما غاديش نحيدها وما غاديش نحيد مساحه اليوتيوب بسهوله في خطر العديله نخو. خوت هذه هي نهاية الفيديو. اللي عجبو الفيديو يدير لايك، اللي ما عجبوش الفيديو يدير ديسلايك وكتب التعليق علاش ما عجبوش الفيديو، واللي دخل الخوت يدير ابوني والتعليق للتحفيز. وبيس ليكم الخوت، نتلاقاو في موعد جديد وموضوع